كتبته ده يا مرسي؟ مينا فين التكمله؟ تخت خلصت. ايه هكمل على هدومي؟ هجيب تخته من عند امي؟ هصرف على الحكومه بقى ولا ايه؟ اتفضل اقعد. نعم؟ اتفضل اقعد. انا كنت قاعد وجاي بتاكس، هروح بتاكس. انا كنت قاعد. لازم تجيبوا كلام روحكم. يا نهار اسود وملايين ب60 نيله يا جدع. يا خبر اسود. ما انا كنت قاعد. كنت متنيل على عيناوي وقاعد. طب عيني في عينك كده، كنت قاعد ولا ما كنتش قاعد؟ لازم تمشوريني يعني؟ عاجبك طولي؟ وقافل المحل ورايح للسمبوره وجاي بس واخد تاكسي وجاي بالتاكسي وجاي. اللهم لا تحاسبنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. بتحطي نفسك في مواقف بايخه.